بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مشاهدينا الأفاضل، أوفياء قناة القرآن الكريم، أهلا وسهلا بكم في هذا العدد الجديد من حصتكم الأسبوعية بلسم. أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الحصة اليوم إن شاء الله راح نتناول فيها موضوع مهم جدا، ويقيس مادة حيوية في الإنسان ويحتاجها الكثير من المرضى، ألا وهي الدم. اليوم إن شاء الله راح نتناولوا التبرع وحقن الدم، بالدم وحقن. هذا الموضوع لإثراء النقاش فيه الأساتذة الدكتور كيري سفيان، مسؤول مسؤول في الوكالة الوطنية وممثل الوكالة الوطنية للدم. مرحبا بك. مساء الخير سيداتي ومساء الخير كل مشاهدين قناة القرآن، وشكرا على هذه الدعوة. وكذلك نستضيف شرف باستضافة الدكتورة بروفيسور أوراد دهبية، مختصة في الإنعاش والتخدير بمصلحة الاستعجالات الطبية والجراحية. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يسلمك. Merci pour l'invitation. يعطيك الصحة، شكرا لك على تلبية الدعوة. إذا مشاهدينا الأفاضل، كذلك راح يكون معنا روبورتاج مع البروفيسور محفوف، رئيس مصلحة السرطان في مستشفى رويبة، راح ينتبهوه إن شاء الله. كذلك نعرف باستقبال مكالمتكم على الخطوط الهاتفية اللي راح أسفل الشاشة. إذا مشاهدينا الأفاضل، في عوامل ويكون فيها تعلم إن شاء الله، وتصل رسالة الحصة هو تحسيس بأهمية التبرع في الدم. التبرع بالدم هذه المادة الحيوية التي لا يستغنى عليها الكثير من المرضى، والتي قد تعيد الحياة المرضى الذين ممكن أن تتطور بهم الأوضاع إلى ما لا يحمد عقباه إن لم يكن هذا تبرعكم تبرع المتبرعين ويقظة الفرقة أو الفرق الطبية والشبه طبية على القيام بعملية الحقن. عملية الحقن ليس بالعملية الهينة، فيها مخاطر ودواعي، فيها الاستعمال طبعا تكون عملية سلسة، وبتوفر المادة الحيوية اللي هي الدم، فقد تحيي أو المتبرع بالدم نفس أو أنفس، ليس فقط نفس واحدة. ممكن متبرع واحد ينقذ مرضى كثيرين، يعني 3 مرضى ممكن أو أكثر. لذلك مشاهدي الأفاضل، بقوا معنا إن شاء الله حين نبدأ النقاش. دكتور كيري، ممثل الوكالة الوطنية للدم، حبينا نعرفوا ما هو دور الوكالة الوطنية للدم. يعني هي ليست بمركز لحقن الدم، ليست هي ببنك، هي ماذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا مرة أخرى على هذه الدعوة. ونشكر بالأخص قناة القرآن يعني كل مرة تكون في المقدمة في لتحسيس على أهمية التبرع بالدم. فالوكالة الوطنية للدم هي أنشئت سنة 1995، اليوم عندها أكثر من 20 سنة من الوجود، 26 سنة. فمهمتها الأساسية يعني هي مرافقة ومتابعة المراكز حقن الدم فيما يخص الدم بصفة عامة، وكذلك يعني لا بوليتيك دو سون، سياسة الدم في الجزائر فيما يخص من جانب الترقية، من جانب التحسيس، من جانب التكوين، من جانب لا نورماليزاسيون يعني تاع عملية التبرع بالدم. فكل هذا راهوك يكون في الوكالة الوطنية للدم. نرافق المراكز حقن الدم اللي اليوم راهيك أزيد من 237 مركز حقن الدم عبر 8. الله يبارك. ما شاء الله. يعني هل يا ترى كافيين هذا المراكز، يعني متوزعين على مختلف الولايات؟ نعم، يعني المراكز حقن الدم راهم في يعني تزايد. ولاية الجنوب، أقصى الجنوب، نعم، عندهم مراكز
راهم في تزايد من سنة إلى أخرى، اللي راهم يرافقوا مصلحة حقن الدم. هي مصلحة اللي مهمتها أنه تستقبل المتبرعين ويعني نعم. تنتج تصنع الدم ومشتقاته لتوفروا إلى المصالح الطبية والمصالح الجراحية. وفي مع سياسة الدم، نذكر على سبيل المثال المراكز مكافحة السرطان، لي كاك لي سونتر انتي كونسير، يعني اللي راهم يتحلوا في عدة ولايات. فمراكز حقن الدم جديدة كذلك راهيك يعني الفوا لو جور. وإضافة إلى هذا كاين تنك مراكز ولائية في المخطط اللي راهو مسطر انه يكون في كل ولاية مركز ولائي للدم، اللي تكون المهمة تاعو اللي راح ينسق مع مختلف المراكز على مستوى هذه الولاية. نعم. بروفيسور أوراد، كمختصة في الإنعاش والتخدير وفي مصلحة جد حساسة، الاستعجالات الطبية الجراحية، يعني نوعية المرضى الذين يفيدون إلى هذه المصلحة، يعني الاسم يعني الكثير، استعجالات طبية وجراحية. هناك من يعاني نزيف، هناك بعض الاستعجالات الجراحية أو بعض الاستعجالات الطبية اللي ممكن يفي إليها يعني كثير من المرضى اللي يعانون من مضاعفات، مثلا العلاج الكيميائي أو مضاعفات، أو حتى أنهم مثلا يعانون من أنيميا مزمنة إلى غير ذلك. قد يحتاجون إلى التبرع، يحتاجون إلى حقن الدم. حقيقة أهمية هذا الحقن ما هي؟ يعني ما مدى أهمية حقن؟ Pour les questions, je travaille dans un service d'urgence. نعمل في مصلحة الاستعجالات il y a beaucoup il y a des médecins réanimateurs. الأمراض اللي يلتزم إليهم دعم الدم، c'est surtout les accidents de la circulation, les accidents aux antivitamines K. الأمراض بزاف الناس اللي راهم يشربوا الدم باش الدم ما يتخدرش وما يتحجرش، وكي الإنسان ما فهمش قيمة الدواء، des fois ça arrive qu'il en plus, donc ça crée un surdosage et on a des conséquences nazif d'âme par tous les endroits. Il peut saigner du nez, il peut saigner par le tube digestif. نعم. Donc يقدر يتقيا الدم أو يخرج voilà. الدم. Et tout ça, ce sont des situations donc, qui exigent une transfusion sanguine. نعم. Et aussi on a donc en plus des hémorragies digestives, on a les accidents service de gynécologie, mais effectivement, la femme enceinte est une patiente qui nécessite beaucoup de sang. Et c'est pour ça que maintenant, la politique, c'est d'anticiper. C'est maintenant, le problème, on va courir à chercher le sang. Maintenant, on doit anticiper. Normalement, toute femme Hamila, les normalement, elle doit avoir son quota de sang, justement, comme il a parlé Dr Kerry, au niveau des agences et au niveau des centres de transfusion.
نعم، شكرا لك بروفيسور أوراد. مشاهدينا الأفاضل، راح نشوفوا ريبورتاج حاضر معنا إن شاء الله من إعداد الزميلة زهية هني. تابعوا معنا مشكورين. دم الإنسان من أعظم آيات الله تعالى ونعمه، ولتوفره ينبغي أن يكون هناك متبرع، فهو ليس موجودا في الصيدليات، وكثير من الأمراض تستلزم نقل الدم وتتوقف على هذا التبرع. نأخذ مثلا أورام سرطانية، أورام سرطان الدم، وكثير من الأمراض كما الثلاسيمي ولا واحد يعمل عملية جراحية ولا يسحق باش يكون عنده الدم. والدم فصائل، مثلا كي نستعملوا لي كيلوغلوبولير، واحد يكون عنده فقر في الدم ولا يكون عنده نزيف، سوا دي كيلوغلوبولير، وكي يكون عنده مثلا كما احنا كنعملوا بالادويه الكيماويه والادويه المصوبه لثيرابي سيبلي، يكون فقر في الصفيحات. كي يكون فقر في الصفيحات لازم لي بلاكات، لازم لنا دي دونور اللي يمدوا هذه الصفيحات باش المريض يعني يجي على الخطيره، باش ادويه واحده اخرى لكي نقضيو على مرض السرطان. وفي بعض في غالب الاحيان هذه الصفيحات ماشي موجودين. وعلاش؟ لان كي ناخذوا يعني الطريقه الان لا بلازما فيغاز لا سيتوفيغاز اللي كي نعملوهم، يعني في عود ما يكون عندنا ست سي دونور اللي راح يمدوا الدم باش يكون عندنا ان كيلو globulaire. avec un donneur on peut faire un peu. رقمنة التبرع بالدم في الجزائر ووضع خريطة للمتبرعين أصبح أكثر من ضروري. يكون عندنا هواتف تاعهم، الفصيلة الدم تاعهم، العنوان تاعهم، يعني يجيو تكون واجده في السون دو ترانسفيسيون سونغين. والاطباء كذلك كي ما يطلبوا الدم لازم يعرفوا واش هو المغزى مي راح نمد الدم المريض. كاين كونترول الارقام ومن ما نبلورهمش، وما الوزاره الوصيه تكون عندها الارقام، ما نقدروش نشوفوا البعيد. مثلا انا المصلحه هذه على بالي المرضى من جاو، كاين اللي جاو من ولايه الجزائر، ولايه بومرداس، بويره، تمنراس، تمنه، باش حنا ثاني نقدروا نقولوا واش لازم هذه الولايات لازم نقدموا لهم باش نطوروا مستشفيات فيهم اللي يتكفل بمرضى السرطان. الدم كيف لازم حنا نعرفوا شحال في العام، شحال من مريض عندنا، من الادويه احنا كما احنا الادويه اللي نستعملوها اللي راح تمد فقر في الدم نعرفوها، وشحال الاحتمال باش تكون عندنا المرضى اللي يكون عندهم فقر في الدم، وشحال لازمنا من كيس تاع الدم ولا تاع لي بلاكات ولا تاع لي كيلوغلوبولار باش جايين. من شأن التبرع بالدم أو الصفائح الدموية ينقذ حياته. ملايين من الناس في العالم تتوقف حياتهم عليه. حقيقة زميلة زهية هني على الريبورتاج في الأحياء نفسا حقيقة
الملايين من المرضى ينتظرون هذا الحقن وينتظرون هذه الأكياس من الدم لتنقذ حياتهم. إذا كذلك تحية لفريق مرضى السرطان في مستشفى رويبة، وخصيصا بروفيسور محفوف اللي شارك معنا في هذا الريبورتاج وأعطى هذه المعلومات القيمة. يعني بروفيسور محفوف ألم بالعملية، يعني من الناحية العلمية إلمام رائع. كنا نتكلموا في الكواليس دكتور كيري لا سيتافيغيز، يعني احنا شفنا الآلة. نعم. زميلة زهية هنيتنا الآلة، هذيك الآلة المهمة جدا. لما تكلم بروفيسور محفوف على نقل الصفائح، نعم. كيف يكون نقل الصفائح؟ هذه عملية يعني ممكن المتبرع بالدم ما يشوفش هذه المراحل اللي ياخذها أو الرواق الذي يسلكه كيس الدم اللي يمدوه. يعني المتبرع ما يشوفوش والمريض المستقبل ما يشوفوش كذلك. نعم. ممكن تكلم لنا على هذه كيف يتم نقل الصفائح، يعني خصيصا بهذا الآلة اللي نتمنوا أنها تكون موزعة في كل مراكز حقن الدم. نعم. تكلم الأستاذ التبرع. دور جد مهم في عملية التخلص، وما بين الانعكاسات السلبية للمواد الكيميائية المستعملة في علاج السرطان أنها كذلك راح تقتل بعض الخلايا السليمة. نعم. ومن بينها الصفائح اللي راح يكون هناك نقص في هذه النسبة على مستوى الدم. فمن بين العلاج اللي يتقاضاه يعني المريض أن يخضع إلى عملية حقن اليوم. كما قلنا المريض اليوم نعطيه له الدم على حسب الحاجة. في القديم كنا نستعملوا الدم الكامل في الحقن. اليوم مع تطور الأشياء أصبحنا يعني نقوم بتجزئة الدم إلى مكوناته، إلى مركز الكريات الحمراء، مركز الصفائح والبلازما. فإذا كان المريض يحتاج إلى صفائح نعطيه له صفائح فقط. تقنية باش نجيبوا هذه الصفائح زوج يعني في الجزائر، سواء يعني نجيبوها من التقنية العادية اللي هي التبرع بالدم الكامل، وراح يقوم في المخبر تاع المركز حقن الدم بتجزئته الى ابخين سنتريفيغاسيون، ويكون عندنا مركز الصفائح. او تقنيه كذلك اخرى اللي متواجده اليوم، كاين يعني اكثر من 50 مركز اللي عندهم هذه الاله. نعم. هي تقنيه التبرع بالصفائح عبر الاله، تستغرق وقت اطول. العمليه تقوم في مركز حقن الدم، ما نقدروش نقوموا بها يعني خارج مركز حقن الدم مثل عمليه التبرع بالدم، ولكن عندها فوائد كثيره، من انها تعطينا كميه اللي تقدر تعادل من 6 إلى 10 مركز صفائح عادي، يعني بتبرع واحد. نعم. تبرع واحد، متبرع واحد يتقدم إلى المركز، يخضع إلى عملية تبرع عبر الآلة. الكمية اللي راح نحيوها له تاع الصفائح هي هذه الآلة واش راح تقوم بنزع الصفائح، وباقي المكونات راح تسترجع إلى ما نحيوش الدم الكامل كما. نعم. راح ترجعهم له باقي المكونات، البلازما، الكريات الحمراء. ناخذوا هذه الصفائح، كمية الصفائح اللي تجمعها هذه الآلة تعادل 6 أو أكثر من مركز صفائح اللي يخلص 6 أشخاص أو 8 متبرعين بالعملية العادية. فراح تكون عندنا كمية أكبر، وين راح تكون الانعكاسات في إيميونولوجيك على المتلقي تقل، لأنه كل هذه الكمية راهي جاية من متبرع واحد وليس من عدة متبرعين اللي حيكون طبعا ما كانش ردود فعل مناعية. ردود فعل مناعية. نعم. فالكمية هذه راح تقل. لكن الإشكالية الكبيرة في الصفائح هي مدة الاستحفاظ، لا ديوغي دو في تاع الصفائح، لمدة الاستهلاك تاعها اللي ما تفوتش 5 أيام. نعم. فهنا الإشكال يبقى أنه الصفائح عندها مدة حياة ديوغي دو في اللي ما تفوتش 5 أيام، وهنا يعني الطالب راهو يكون دائما وباستمرار على هذه المادة.
نعم، وطبعا بالتنسيق بين الوكالات ممكن أي مستشفى يساعد مستشفى آخر باش ما نضيعوش الصفائح. نعم بالضبط، يعني تكون في كثير من الحالات يعيطوا امام الوكاله الوطنيه للدم باش تنسق ما بين ماشي غير مستشفى ومستشفى، فربما بين ولايه وولايه اخرى، خاصه كما في الولايات وين كما هنا في العاصمه مع بليده مع تيبازا مع ولايه الشرق وين يعني فورت كونسونطراسيون ميديكال، يعني راهي متواجده المراكز الجامعيه وين يكون هنا استقطاب كثير من المرضى، وين يكون تنسيق خاصة في الزمر، في بعض الحالات وين كاين الزمر المفقودة الزمر السلبية. نعم. وين المستشفى ما عندوش، لأنه وفرة الدم لازم تكون على حسب 3 شروط. وفرة الدم لازم تكون في الوقت المناسب، في اليوم المناسب، كمية المناسبة. نعم. نقولوش إذا كان أنا احتاجيت إلى 3 أكياس كريات الحمراء وانا عندي كيس واحد، هل لبيت الطلب؟ لبيته، ولكن غير بصفه كامله، لازم يكون في الوقت المناسب كذلك اذا احتاجيته بالكميه اللازمه وبالكميه اللازمه. نعم، هذا ما كنا نتكلموا عليه بروفيسور أوراد في الكواليس، لما يحتاج احيانا المريض الى 3 أكياس وطلب الطبيب مثلا. قبل ما نروح الى هذا النقطه، من هو المخول لوضع تشخيص لإلزامية حقن الدم للمريض؟ هذا الشيء طبيعي، سي لو ميدسان، سي لو بريسكريبتور، باسكو كما قلتي tout à l'heure, la transfusion sanguine est un acte thérapeutique. Donc tout acte thérapeutique فعل طبي قانوني. نعم. كما حنايا الطبيب ما نقدروش نجيبوا الدم من السي تي اس من لابوراتوار سي يا با اون اوردونونس وصفه طبيه. دونك هذه لازم الطبيب c'est lui qui pose l'indication de la transfusion sanguine. Pourquoi? Vous allez me dire peut-être pourquoi. Pourquoi? Parce que la transfusion n'est pas indemne de complications. Non. وكل شخص لازم له لكل شخص spécial pour la personne. Donc tout ça doit être pris en considération pour faire une bonne transfusion qui va sauver la personne et pas nuire à la personne. بدون مضاعفات وبدون مخاطر. يعطيك الصحة. Donc il faut لازم مراقبة طبية كذلك. لازم مراقبة طبية. Et pour ça, pour la transfusion, comme il a commencé tout à l'heure, Dr Kerry, il faut tout un bilan d'abord en pré-transfusionnel, en per-transfusionnel et continuer en post-transfusionnel. تحليل قبلي وتحليل خلال عملية الحقن. وبعد الحقن لازم يكون تحليل، يعني هذه مراقبة صارمة بروفيسور. مراقبة صارمة par une équipe expérimentée. C'est pas n'importe qui fait la transfusion, il faut le savoir, et qu'elle est sous la responsabilité du médecin prescripteur. Il ne faut pas croire que c'est l'infirmier ou bien qui a commencé la transfusion qui est responsable. Il y a toute une équipe autour de ça. حتى الشبه الطبي هو كذلك يراقب. هو راه قريب كذلك من. Mais sous quand même la tutelle d'un prescripteur, d'un médecin. C'est pour ça que nous on va rassurer les marda que l'acte transfusionnel c'est comme de la chirurgie au fait. D'accord? Oui, ça rentre dans un acte médical. C'est une greffe. C'est une greffe au fait, parce que on sait نقل, c'est dam حاجة حيوية, حية plutôt, qui transporte des cellules, des globules rouges, des plaquettes, comme il a dit le صفائح, et des globules blancs, et sans oublier le plasma et les facteurs de coagulation. نعم، مشاهدينا الأفاضل ممكن تتواصلوا معنا في الحصة هذه لإثراء النقاش بطرح تساؤلاتكم وإبداء آرائكم، لما لا، وذلك عبر رقمي الهاتف. إذا طبعا نرحب بكل اتصالاتكم، وهذا من أجل زيادة المنفعة للجميع إن شاء الله. إذا بروفيسور أوراد، يا ريت نتكلموا على بعض المخاطر اللي ممكن تحدث أثناء عملية حقن الدم. ممكن المريض يبدأ يحس
ممكن قشعريرة هكذا دي فريسون، ولا يحس بشيء من، لأنه هذه مادة حيوية دخيلة على جسمه راح تدخل له. طبعا بمراعاة صفات هذا المادة لازم يكون فيه توافق مع فصيلة الدم تاعو بكل دقائقها، لأنه مش فقط الفصيلة وإنما حتى لو ريزوس، حتى بعض الدقائق اللي تسمى بالفينوتيب نتاع الإنسان، وبالتالي اللي هما يعني عندهم علاقة بالانتيجين اللي موجودين على سطح الكرية. طبعا يعد 54 أنتيجين، ولكن احنا نعرفه فقط ما يعلن عنه 5 فقط، ولكن هي في الحقيقة هو عالم واسع جدا من هذه الدقائق في لا ستركتور، في الشكل وفي ما يحمله الكرية، ما تحمله الكريات الحمراء وكل كريات الجسم وكل خلايا الجسم من خصائص نوعية لتحدد النوع تاع هذا الإنسان وصفاته إلى غير ذلك. يعني هذه الدقة كلها طبعا يراعيها الطبيب، يراعيها المسؤول في المخبر اللي مسؤول على خزن الدم في بنك الدم. طبعا في التصنيف هذا تصنيف جد دقيق، يعني هناك هو عالم يعني قائم بذاته. بروفيسور أوراد، سؤالي بعض هذه الحالات اللي ممكن يتعرض لها المريض ممكن قد تكون طفيفة، لكن المرضى أو الأولياء نتاع المرضى يخافوا. ممكن دي فريسون هل هما يكونوا في بداية الحقن يكونوا عاديين جدا، أو ممكن تتطلب منا مراقبة مستمرة مع فحص بالوسائل بالستيتوسكوب إلى غير ذلك، توخيا أو يحذر الطبيب من وقوع لا سمح الله بعض المضاعفات اللي ممكن يداركها المريض، يوقف الحقن وثم بعد ذلك وش هي هذا المخاطر؟ لأنه فيه سؤال بعد ذلك، لأنه أحيانا بعض المرضى يقولوا جاري كان عنده 8 ديموغلوبين وداروا له، أو 7 ديموغلوبين وداروا له ترانسفيزيون، لكن أنا كان عندي 7 وما داروليش، وعلاش؟ هذا السؤال اللي يجي من بعد ترانسفيزيون أو الحقن أمر هين وعنده قوانينه. نعم. La première réponse pour toutes ces questions, c'est d'abord de dire il faut que الشعب الجزائر لازم qu'il fasse confiance aux médecins, aux infirmiers, à l'équipe, d'accord, et aussi aux médecins de nos laboratoires, les biologistes, parce qu'il faut savoir que cette pochette de sang qu'ils voient peut-être eux comme un sachet plein de sang, il y a toute une chaîne de vérification, de contrôle qui ont été faits avant. Et aussi, il y a le processus de conservation et de transport de cette pochette de sang du laboratoire jusqu'au malade. معليش نشرحوا للمشاهد بالعربية شوية، لأنه هذه السلسلة اللي يتبعها كيس الدم يعني راه يمر بسلسلة من التحاليل. Exactement. وهذه التحاليل اللي فيها تنفي وجود ميكروبات، إذا كان وجدت فيها ميكروبات أو فيروسات راح الدم طبعا بشكل انونيم، يعني قانونيا يعني المراكز مجبره قانونيا باش تكون يخضع كيس الدم الى التحليل من الفيروس التهاب الكبد بي، الهيباتيت بي، الهيباتيت سي، الفيروس التهاب كبدي سي، فيروس الايدز، الفياش، وكذلك لا سيفيليس. من يعني الكيس الدم ما يخرجش اذا كان لا سيرولوجي تاع هاد اذا كانت يعني بوزيتيف دوت. سيرولوجي كذلك كذلك يخضع الى تحليل اخر اللي هو ايمونو ايماتولوجيك، يعني من حيث لو جروباج كما تكلمتي وتكلمت البروفيسور، لو جروباج، الريزوس، وكذلك في بعض الحالات الفينوتيباج ايتوندو، يعني لي زوتر سيستيم اللي تميز الدم. فكل هذه المعطيات راح تكون
وراح تكون بصفه يعني كما قلتي راح تكون بصفه سريه، لانه ما بين من اخلاقيات التبرع بالدم اللي راهيك في الجزائر انه التبرع هو يقوم بصفه سريه. المتبرع راح يولي الانسان المتبرع راح يولي رقم في على مستوى كيس الدم. عمره المريض ما راح يعرف الدم تاع شكون اللي جاه. لكن لما يكون ايجابي راح تتصلوا بالرقم وتقولوا له أنا ونأكدوا على لأنه قبل ما تقوم عملية التبرع تحافظوا على السرية دائما. على السرية راح تكون محادثة وفحص مع الطبيب. نعم. فهنا راح يقوموا بأخذ معطيات شخصية تاع المتبرع، العنوان، رقم الهاتف، اكسترا. فإذا كان جوستومون في حالة أنه تكون التحاليل تخرج موجبة أو مشكوك فيها، يعني مش موجبة، فراح يقوم الاتصال بصفة سرية بطبيعة الحال بالمتبرع لأخذ عينة أخرى من الدم تاعو لتحليل ثاني للتحقيق. فإذا كان التحقيق راح يكون ثاني يكون موجب، هنا راح يصبح لو ستاتيو تاع هذا المتبرع راح يتبدل، ما يبقاش متبرع ولكن راح يصبح مريض الى يسخى يعني يوجه الى العلاج الى المصالح المختصه في نعم. هذه اللي يستفيدها المتبرع بالدم طبعا، يعني شيء ايجابي بالنسبه للمتبرع، على الاقل يبادر بالعلاج. ممكن عمليه التبرع بالدم وهي اولا محطه صحيه للمتبرع. نعم. شكون فينا راه يقوم ب3 محطات 4 محطات صحيه في العام. وين راح يكون يعني تكلمنا على هذه يعني الامراض اللي تكون على السلم الفيروسي، ولكن هي كذلك فرصه لاخذ ضغط الدم. وفي بعض الحالات راح نلقاو تكون عنده يعني ضغط مرتفع ويتجاهل، وتكون فرصه باش يقوم تحاليل ابروفوندي يعني باش يشوف اسكو عنده خلل في الضغط الدموي. فهي محطة صحية بطبيعة الحال اللي تعود أولا بالفائدة إلى المتبرع. نعم إن شاء الله. نكملوا مع بروفيسور أوراد في السؤال تاعنا. نعم بعض المضاعفات. بعد ما استمعنا كامل les précautions prises pour justement éviter ces complications que nous découvrons au moment de la transfusion. Donc vous voyez qu'il y a toute une chaîne de précautions, de surveillance et de sécurité de la transfusion. À notre niveau, au niveau de المصلحة الاستعجال, les complications المضاعفات qu'on peut avoir, c'est vrai, qu'il y a une مضاعفات immédiate, précoce et des tardives. حنا نشوفوا بزاف les complications précoces parce qu'elles sont les plus graves. Et quelles sont les plus graves? C'est surtout les infectieuses, normalement qui sont rares quand même ces dernières années, parce qu'il y a toute une sécurité, parce qu'aussi il faut qu'on dise que le transport du sang ne doit pas se faire aléatoirement. Il faut qu'il y ait des sacs réfrigérants de transport du sang. Il ne faut pas que quand on dit aux parents il nous faut du sang, ils ont le sang, parce que même le fait de le bouger, de le ça crée donc une libération des métabolites et ça peut engendrer des problèmes métaboliques dans l'hyperkaliémie. Donc en premier lieu وأضيف قانونيا أن نقل الدم راح يكون مش من طرف أولياء المريض ولكن من طرف طاقم شبه طبي يكون Mais malheureusement des fois en urgence on est contraint, on a eu des fois ça par exemple il faudra le bannir. Donc voilà, le sang, il y a les complications infectieuses qui sont graves et le premier diagnostic chez les chocs endotoxiniques. Et là je rectifie, tout à l'heure vous avez parlé de la réaction frisson-hyperthermie. Là, les médecins, et on connaît très bien cette réaction, généralement c'est une réaction leucocytaire. Donc avec un peu de corticoïdes, ça rentre dans l'ordre. Mais je comprends que le patient نورمال ويحس روحه عنده قشعريره غير جا الدم استقبل الدم يحس بواحد القشعريره يخاف يقول واش راه يصرى ليه. وي سي بور سا كو يصاب بهلع. هل فيه تحضير للمريض نقولوا له من قبل ممكن يصرى لك كذا ولا ما نحبوش نقولوا له باش ما نديروش؟ لازم نلحقوا
كما قلنا la transfusion c'est un acte médical. Tout acte médical doit passer par une discussion entre, c'est ça qui nous manque un petit peu. Il faut que maintenant le patient, on le prenne en conséquence, en considération. Lui expliquer le moindre examen. لازم التواصل، لازم لابد من التواصل مع المريض. Une fois qu'on a créé cette confiance, et aussi on va dire aux malades, dès qu'ils sentent, ils ne doivent pas être complexés, dès qu'ils sentent quelque chose de mal qui leur arrive en perte transfusion, il faut alerter. Il faut alerter parce qu'ils sont لازم يخبر شبه طبي ولا الطبيب ولا toujours, il y a أياً كان. toujours les infirmiers, mais il y a les médecins, il y a toujours une équipe qu'on a dit, parce qu'on a dit tout à l'heure, c'est une équipe transfusionnelle qui sont responsables jusqu'à la fin de la transfusion. نعم. Voilà. Et aussi, il ne faut pas qu'ils se stressent parce que même si des fois on n'est pas à leur chevet au moment opportun, mais qu'ils sachent qu'on est toujours autour du malade. On n'oublie jamais un patient sous transfusion. Même si l'infirmière n'est pas avec lui à un moment X, mais qu'il sache qu'il est suivi d'une manière ou d'une autre. بروفيسور راد، لما تكوني درتي عملية حقن الدم، حطيتيها تمشي وشفتي المريض نتاعك، لما تتنقلي من الغرفة تاع المريض إلى غرفة مريض آخر، واش يدور في الذهن نتاعك؟ على بالي que في la chambre 1 j'ai laissé une transfusion. Même si on est يعني قلبك وعنده وعقلك وعنده. راسي معاه قلبي معاه parce qu'on connaît comme on a dit المضاعفات de la transfusion les connaît. الطبيب على باله بهم، l'infirmier على باله بهم. Donc on sait qu'on a placé une transfusion. On les surveille. شحال من مرة تجوزي على المريض نتاعك يكون في لا ترانسفوزيون في الحقن؟ On est là parce que c'est un service ouvert. Heureusement maintenant c'est des vitrines, donc il n'y a pas de problème. On va dire qu'on est avec lui en permanence. Si c'est pas moi, on est nombreux. Il y a des collègues, c'est tout le monde. Même si لو ما شفتيهش انت تسالي عليه زميل ولا زميله ولا على بالنا parce qu'on travaille, on est une équipe, on est en moyenne, on est 14-15 médecins, on est tous sensibilisés à ce problème de transfusionnel, on est tous conscients, même si c'est professeur Ouad qui a mis la transfusion en marche, professeur Harobia, il est responsable, il le sait, toute l'équipe est responsable de ce malade, donc le malade n'est jamais seul, en fait, c'est ce que je veux dire. Il est toujours sous haute surveillance, particulièrement un malade en transfusion. هذه مسؤولية يعيها كل الأطباء وفي جميع المصالح، يعني ما كانش طبيب ممكن يهنأ ويطمئن إلا بعد فوات عملية حقن الدم بسلام، لأنه حتى أنه يروح يدير له فحص بالسماعة وممكن قياس ضغط الدم، أمر ضروري. هذا الفحص كان في الليل أو في النهار. كيف tout le temps, en permanence. هذا on a parlé donc des maladies infectieuses اللي هي الأمراض المعدية. Après viennent les incompatibilités ABO. Comme vous avez amorcé tout à l'heure, c'est vrai qu'il y a 54 systèmes. Les plus fréquents, c'est le système ABO et le système Rhesus. Donc c'est pourquoi système ABO? Vous l'avez dit tout à l'heure, le globule rouge, il contient des antigènes. Chaque globule rouge, il a sa spécificité. Il y a des globules rouges qui portent, donc on a deux, dans le système ABO, on a les deux grands antigènes, c'est l'antigène A et l'antigène B. C'est en fonction de la présence de l'un ou de l'autre antigène, c'est ça qui va caractériser le groupe. Le groupe sanguin. فصيلة الدم يعني راح تتعلق بوجود هذه المضادات، نعم ليس مضادات أجسام، أنتيجين يعني وكأنها جسم ينتمي إلى عندك الحق، كاين l'antigène et كاين المضادات. Par exemple, si on va parler du groupe A, le groupe A, ils ont l'antigène A et ils ont l'anticorps anti-B. C'est pour ça que vous avez parlé parce que c'est vrai, c'est ça qui caractérise donc le groupage dans le système ABO. نعم. لذلك تكون قوانين يخضع لها هذا الحقن، يعني لابد من احترام توافق قواعد. نعم، توافق بين الدم المحقون والمريض اللي راح يستقبل هذا الدم. oui, كاين قواعد نقل الدم. Il faut, par exemple, على بالنا c'est international, le groupe O
c'est un donneur universel. Il peut يمد يمد لهم كاع. حنين يمد لكل الناس. Donc, il n'y a pas de problème. Le système AB, le groupage AB, lui, c'est par contre, c'est le receveur, universel. Le AB, il reçoit de tout le monde. Le A, il reçoit du A et du O, comme on a dit que le O, c'est le receveur le donneur universel, et le B, il reçoit du O et du A. Donc ça, il faut comme c'est comment dirais-je, c'est la précaution de départ avant de faire la transfusion, comme on en a discuté tout à l'heure. Le B, il reçoit يدي من الأو والبي والبي اللي كما هو والأ يدي اللي كما هو والأو لأنه الأو يمد لهم الكل. C'est généreux, il donne à tout le monde. Voilà. المعطي العام. Et pour éviter justement cette complication d'incompatibilité, il faut faire le test du sachet et du patient. C'est ça qui nous sert. Avant de transfuser, ça, il est fait par l'infirmière sur au lit du malade, au lit du malade, mais l'infirmière n'a pas le droit de passer le sachet de sang. Il faut qu'il soit validé par le médecin transfuseur. Donc vous voyez que c'est une équipe. L'infirmière, elle fait le test, mais elle doit valider parce que quand il y a une incompatibilité, on voit qu'il y a une coagulation. Et des fois, c'est très petit, il faut toujours un référent. Et comme on dit, 2 avis, il vaut mieux qu'un. C'est pas qu'un manque de confiance, mais beaucoup plus pour augmenter la sécurité transfusionnelle. Après les incompatibilités, viennent maintenant les surcharges. Bien sûr, c'est là il faut faire attention. Un cardiaque, un insuffisant rénal, on ne va pas lui placer 2-3 flacons à la darba. Pourquoi? Parce que sinon, on va pousser à augmenter donc, sa volémie et ça va entraîner une surcharge volémique qui peut se manifester par un problème ou un OAP cardiogénique. يعني ممكن جدا نسبة الدم والضغط هذاك يطلع من القلب ويطلع يضغط على الرئة، يطلع فيه يعني حالة استسقاء ندم تطلع على مستوى الرئة، وهذه مشكلة صحية نوعا ما خطيرة. الحمد لله خطيرة صح، لكن الحمد لله بالمراقبة نقدروا نعرفوا que فلان لازم له 2 flacons parce qu'il n'y a pas maintenant de transfusion d'un flacon, au minimum 2 flacons. Et aussi, comme vous l'avez amorcé tout à l'heure, les limites, à partir de quel chiffre on va transfuser. نعم. فهمتي؟ هذا هو السؤال اللي حبيت نوصل له، لأنه الكثير من المرضى قال جاره ولا واحد قدامه مريض قدامه قال شحال عندك الهيموغلوبين، يقول له يحكيوا بيناتهم المرضى، يقول له مثلا أنا عندي 8 وداروا لي الدم، ويقولوا أنا عندي 7 ما داروليش. وعلاه وش الفرق؟ هل هناك مفاضلة أم ماذا؟ Non, moi j'espère, je souhaite que maintenant le public algérien arrive à faire confiance à son médecin, c'est très important, qu'on arrête d'écouter ce qu'il fait le voisin, ce qu'il fait pas, qu'est-ce qu'il a fait, d'accord? مازال شوية نعليش إن شاء الله الجارة تمد الدواء تاعها للجارة باش تعالج نفس الأعراض، ولكن بحسن نية. نعم، ما تكونش نفس الاستجابة للأسف. نعم، لذلك لابد من التوعية، هذا هو دور الحصص الطبية اللي توعي. فوالا إن شاء الله نحكوا لها. Donc أولا il faut faire confiance à son médecin parce que le médecin il y a des recommandations, des recommandants كاين قواعد الحقن الدم. نعم. ألا وهي à partir de quel taux d'hémoglobine on va transfuser. نعم. Actuellement ان جون واحد صغير اللي ما عندوش مرض القلب، ما عندوش المرض الضيقه، ما عنده il n'a pas de problème à part نزيف الدم après un accident de circulation. L'accident de circulation, il a perdu plus de 25% de sa volémie, indication de la plutôt anémie. On lui fait une hémoglobine, on est à 7-8. Mais le jeune, il a une bonne tension artérielle, راه يهضر معايا، ما عندوش لي فيرتيج، وعلاش جو ترانسفوزي؟ جو لو ترانسفوز با. هو ممكن يمر الى مصلحه مثلا طبيه خاصه، ممكن ويستقبلوا طبيب اخر، ممكن يشوف يدير له التحليل،
يلقى عنده 7 ديموغلوبين 7 هيموغلوبين، فيقول له روح يديروا لك الدم. ممكن تصرى، لان صرات هذا وقع. صارت لنا بليزيور فوا. نعم. قريب ضربونا في الاستعجالات باسكو يعني الطريقه هذه تاع تعليم الناس، قال له روح المستشفى يديروا لك كذا وكذا. واش هذا هذه مسألة أرجوك المجتمع يفهمها. كطبيب اللي راه في السبيطار هو تاني يفحص المريض. عنده لو بيلان ويشوف المريض قبل ما il peut pas répondre à une demande faite par une tierce personne. D'accord? C'est le patient qui a été orienté vers l'hôpital avec, on va dire, une fausse information, doit faire confiance à la Réévaluation. Non, évaluer, la réévaluation. Voilà. réévaluation. La réévaluation du dentiste. يعني تقدير نتاع الطبيب نتاع الاستعجالات. Voilà. التقدير الحقيقي اللي راهو امام المريض. Exactement. هو اللي راهو يقيم تقييم الحالي، باسكو في الواقع هذاك الحق هذاك الوقت بالتقييم نتاع المريض بعد عفوا الطبيب بعد الفحص. يستند الى ماذا هذا التقييم بروفيسور أوراد؟ التقييم ساغيف كو ما نديروش لا ترانسفيزيون باسكو يعني التقييم نعتمدوا فيه على ماذا؟ التقييم نعتمدوا على لا تونسيون ارتيريال. بيان سور الفحص يا با ميو كو الفحص. Attention, il faut pas croire que le scanner, il n'y a pas meilleur. Pour la clinique, ça reste le médecin, c'est le meilleur. المؤشر الأول. C'est la clinique. Ça. Surtout dans l'hémorragie, on a des signes clairs. L'anémie, la pâleur, la tachycardie, l'hypotension et des fois des vertiges ou bien un problème d'allocution du patient. Ça urge la transfusion. Mais si le patient n'a pas tout ça, parce qu'il ne faut pas courir le risque transfusionnel. Parce que malgré toute la sécurité, le risque, il y est minime, mais il est toujours là. يعني مريض اللي عنده أعراض نتاع خطورة اللي كنت تحدثي عنها نتكلمها بالعربية، ممكن جدا هبوط في مستوى الضغط، أو مثلا عنده خفقان القلب متسارع، عنده مثلا يفقد القدرة على الحركة أو الكلام، أو يعني هذو من عوامل اللي تستدعي يكون فيه حقن استعجالي. كذا بروفيسور أوراد. Exactement, c'est ça. على بها maintenant un jeune qui n'a pas d'antécédent à 7 d'hémoglobine, professeur Ourad ne va pas le transfuser. ماشي كل. نعم. وعلاش؟ Parce que comme on a dit, il y a les risques minimes immunologiques. Surtout quand c'est des jeunes femmes qui vont être appelées voilà. عملية surtout non, c'est par rapport aux grossesses. Pour ne pas changer le système immunitaire de la grossesse. Donc maintenant, avant de transfuser, il faut se poser la question, est-ce qu'il faut transfuser? Il faut toujours apporter un plus. نوافق البروفيسور. يعني راهي تقول انه كاين ميزان، يعني عمليه حقن الدم راح تجيب يعني فائده للمريض اذا كان يحتاجها، ولكن كاين كذلك انعكاسات محتمله بروبابل اللي راح تقدر تكون كذلك. فهنا قضيه ميزان، اسكو ناخذ هذا لو ريسك باش الاخر اذا كانت الصحه يعني تاع الانسان صح يستلزم لازم لها. يعني امراه حامل يتمنى المحيط العائلي تاعها يقول لكم غير يزيدوا لها الدم ترفد روحها شويه مثلا. نعم. لكن الاطباء واش يقولوا؟ هل يا ترى مليح المراه حامل نزيدوا لها الدم ولا نقوموا بالعنايه تاعها والرعايه منذ بدايه الحمل او تحضير الحمل باش ما توقعش في الانيميا؟ واش هو الافضل دكتور كريم؟ نعم. لا هي يعني من الافضل انه اليوم الاطباء يعني يطالبوا انه يكون ان سويفي دو غروسيس. يعني ونشوفوا انه في لو سويفي دو غروسيس كثير من الاخصائيين في امراض النساء والتوليد انه يعطيو دي توجور دي كومبليمون كو سوا في الحديد او في الفيتامين اسيد فوليك باش يعني نهار الولاده ما نوصلوش لحاله الاستعجالات. لي بارامتر يكونوا اوفير، يكونوا يعني المؤشرات تاعها الصحيه يكونوا في الاخر باش هكذاك نقدروا اون بو فير فاس à n'importe quelle situation, un accouchement normal ou une césarienne. نتفاداو ولكن
كثير من الحالات، في بعض الحالات النساء ما يتابعوش هذا الاخر نصائح النصائح وحتلحق الى او مومون دو لاكوشمون افيك ان تابلو يعني دو شوك هيموراجيك يكون في حاله وين لازم في هذا الامر يكون تكون حق الدم، خاصه اذا كان نزيف دموي في اثناء الولاده. نعم. حابين نعرفوا الامباكت او التاثير نتاع لا ترانسفيزيون على المريض دكتور كريم. يعني هي واش نقول لك، يعني بكل بساطه راح تعاود تمد له الحياه من مرة لهذا الانسان اللي يعني رانا نتكلموا على الدم اللي البروفيسور غدا كدواء في كثير من الحالات يستعمل في حالات مستعجله، ولكن ما نساوش حاجه انه هذا الدواء ما عندوش بديل، يا با ديكيفالون، ما عندوش بديل وما كاش مصنع قال اليوم اون فا اوغمونتي يعني نزيدوا في الانتاج تكون عندنا كميات كبيره تاع الاخر. ف يعني ما تقدرش لو ديزاغوا يعني تاع المريض او العائله تاع المريض اللي يرافقوا نهار يتوجه الى المصلحه ولا يتوجه الى مركز حقن الدم ويقول له انه الدم اللي راك تحتاجه ما كانش. يعني نتكلموا بلغه بسيطه، ما كان حتى معرفه حتى دراهم ما راح تجيب لك الزمره الدمويه تاعك الا ما كانش موجوده، الا ما كان متبرع جاء وعطى بصفه تلقائيه، عطى هذا السائل، عطى هذا الدم وعطى الزمره اللي تحتاجها. ما عندناش تكنولوجيا اللي تسمح لنا انه نصنعوه، ما عندناش مصنع نخرجوه، ما راوش كما قال واحد الاستاذ ما راوش نبته فوالا يعني باش يكون يعني المريض لما يتلقى وكاين كثير من المرضى البروفيسور غادا يتكلم كثير على الحالات الاستعجاليه اللي يحتاجوه فربما في حاله مره او مرتين في حياتهم، لكن كاين امراض مزمنه دي مالادي كرونيك امراض الدم فوالا سيروتيك مثل لي بيتا تالاسيميك لي دريبانوسيتير اللي حياته مرتبطه بهذا الكيس. كل 3 اسابيع كل 15 يوم راح لازم يتوجه الى مركز الى لا ترانسفيوجن باش تكون عنده حقن الدم. فالحياه تاعو راهي مرتبطه بهذه، وكل ما يدير عمليه حقن الدم التاثير تاعها يعني راح يفا غاني ان سورسي يعني في حياته 15 يوم شهر اخر. دونك التاثير يعني صح يعني باش يفهموا الناس اهميه هذا السائل انه راح يعاود يمد الحياه. نعم. من مرة أخرى سوفل نوفو للمريض. إذن إن شاء الله مشاهدينا الأفاضل ممكن يتصلوا بنا على رقم الهاتف 021 37 45 45 أو عفوا 021 37 42 87 أو 021 39 43 43. إذن هذه أرقام الهاتف المعروضة أسفل الشاشة. ممكن مشاهدينا الأفاضل تتواصلوا معنا عبر الهاتف لإثراء النقاش أو طرح تساؤلاتكم، نحن في انتظار ذلك. ممكن تنبهونا إلى نقطة لم ننتبه إليها. إذن بروفيسور أوراد، بالنسبة لمرضى السرطان هم الفئة اللي ممكن يحتاجوا إلى كثير من الصفائح، أو أحيانا بعض المرضى اللي يتعرضوا إلى هبوط حاد في مستوى الهيموغلوبين، أنيميا حادة إلى غير ذلك، ممكن يتوقفوا على يضطر الطبيب المعالج يوقف العلاج الكيميائي إلى أن يحصل المريض على مستوى معقول ومقبول من الهيموغلوبين، يعني يرفع من هذه الأنيميا أو من مستوى الصفائح. هذه الفئة يعني حقن الدم عندهم عندهم رهافة، عندهم هشاشة معينة. كيفاش تكون العناية بهم في هذه المسألة؟ يعني حقن الدم بالنسبة لهم يعني هل يكون مثلا استشفاء ممكن يطول معاهم، ممكن تصير لهم مضاعفات؟ L'hémoglobine, c'est l'essence. C'est comme l'essence d'une voiture. Il n'y a pas une bonne hémoglobine. Le malade, il est fatigué, il ne mange pas, il est anxieux, il est agité. Et en même temps,
s'il fait une infection, il est en immunodépression. يعني ممكن مرض تعفني زيادة ممكن يزيد يهبط مستوى الهيموغلوبين أكثر. Oui, un cancéreux, comme vous l'avez dit, il faut qu'il ait son système immunitaire fonctionnel, et l'immunité, elle dépend de l'oxygène. L'oxygène, c'est l'énergie. والأكسجين هو اللي يحملوا الهيموغلوبين. C'est l'hémoglobine qui transporte l'oxygène. نعم. Donc, فهمتي la relation. C'est toute une relation métabolique. C'est pour ça que c'est le cancéreux, avant de faire une chimiothérapie, on ne peut pas, s'il est à 7, 8 d'hémoglobine, on ne peut pas agresser, comme il avait tout à l'heure dit, parce que la chimiothérapie, qu'est-ce qu'elle fait? Elle attaque la moelle épinière, et c'est la moelle épinière qui donne la production du globule rouge. نعم، نخاع العظمي. Et elle va être détruite. Et si le malade il est en anémie, donc il va y avoir aggravation de son anémie, c'est indispensable de faire justement une réserve. Il faut qu'on réfléchisse à une anticipation de nos actes thérapeutiques. Maintenant, il faut qu'on passe, il faut que nous-mêmes, les médecins, prescripteurs et oncologues, chirurgiens, maintenant il faut qu'on réfléchisse à comment anticiper ce manque de sang. Par exemple, je suis en consultation. يعني نسبقوا الوقوع في النقص هذا. Voilà, لازم on va trouver tous ensemble avec les centres de transfusion, avec les banques. Il faut qu'on trouve d'autres. Maintenant, il faut qu'on réfléchisse. Ce manque, il n'est pas toujours dû au manque de donneurs, des fois à un manque d'organisation. كيف يعني؟ كيف؟ يعني نقص في التدبير، نقص في. Par exemple, je suis au bloc opératoire. Je suis médecin anesthésiste au bloc opératoire. Demain, je sais que la semaine prochaine, parce qu'avant de donner un accord pour une chirurgie, le patient, il est vu une semaine avant l'acte opératoire. نعم. Donc, au minimum, j'ai une semaine, si ce n'est pas plus. يعني تتصلوا بمركز. نتصل بالمركز ou bien non مع المريض يجيب لي. On peut même maintenant être exigeant. Chaque patient que je dois programmer au bloc لازم يجيب لي 3 ou 4 donneurs qui vont le servir. Et comme ça, je m'organise avec le centre transfusionnel. Il reçoit, donc quel que soit le problème qui se posera au bloc, je l'ai déjà anticipé, je pars au bloc avec 99,9% de réussite de la chirurgie, par exemple. Non. Et la même chose pour les cancéreux. On sait tous qu'ils ont tout programmé pour la chimiothérapie. Pourquoi attendre le jour de la chimiothérapie pour dire « Ah, il n'y a pas de sang, donc je ne vais pas vous faire votre chimio ». Alors que ce patient, il a toute une famille, plein d'amis. On peut toujours s'organiser pour améliorer. نعم، هذا إذا كان ضمن روحنا أحسن إنه يكون فيه يعني تفكير مسبق في ترشيد الخدمات الطبية. يعني هذا الترشيد بأن يكون فيه فحص مسبق، وبالتالي نعرفوا المريض مليح المستوى تاعو، ويكون تنسيق مع مركز حقن الدم باش نحضروا روحنا، نحضروا أكياس الدم بصفة مسبقة قبلية قبل الوقوع في الأزمة. هكذا هذه هي. إذا مشاهدينا الأفاضل، إن شاء الله تكون هذه الرسائل دائما وصلت. دكتور كيري، استراتيجية الوكالة الوطنية للدم أثناء أزمة أو جائحة الكوفيد، يعني كيف كانت؟ يعني احنا جاتنا جائحة الكوفيد وكان فيه طبعا الناس ما تخرجش، المتبرعين نقصوا الوفود إلى مراكز. نعم. نعم، يعني الوباء كانت استراتيجية الوكالة في هذا الوباء اللي قاس في العالم. نعم. لا كوفيد 19 خلى آثار سلبية في كثير من الميادين، ومن بين المصالح اللي كانت قاست هي نقصت مرافقة المتبرعين، أو في بعض الحالات انعدمت مرافقة المتبرعين على مستوى المراكز حقن الدم. ونشفنا في الحجر الصحي انه كاين الاماكن العموميه وين كاين حملات تاع التبرع بالدم، وين كانت تقام يعني بصفه كانت الشاحنه الجول في الاماكن العموميه، في الساحات، في الحدائق، اصبحت اماكن مغلوقه. الجامعات اللي هي يعني من بين المراكز وين يعني نحيو بزاف الدم مغلوقه. الشركات يعني
المساجد اللي هي من بين أوائل الأماكن العمومية اللي ينحوا فيها الدم. صرا فيه نقص بروفيسور أوراد في هذه الفترة. حسينا له بزاف في لي زورجونس في لا بيريود كوفيد اون اي بوكو دو نقص كثير في. نعم. ما كانش يعني آلية أخرى اللي ممكن نستخدموها. احنا ما على بالناش الكوفيد وين راه رايح، يعني طبعا إن شاء الله تستقر الأمور أكثر وأكثر. يعني من النقص يعني من ناحية الأرقام نعم شاهدناه في السداسي الأول لسنة 2020، وإن كان نقص يقدر تقريبا 10%، 9% مقارنة بالسداسي الأول تاع سنة 2019. رانا في صدد يعني بور فيناليزي الحوصلة تاع سنة 2020، والمؤشرات الأولى راهي تبين أنه كذلك كاين نقص كي نقارنوه بالسنة اللي قبلها. ففي هذا الإطار قامت الوكالة الوطنية للدم في شهر مارس، بداية شهر مارس، ب ماتر اون بلاس يعني لجنة خبراء تاع الميدان تاع التخطيط. عطاو توصيات ودرنا توصيات دي ريكومونداسيون اللي رسلناها لمختلف مراكز حقن الدم، لأولا في يعني تضمن سلامة المتبرع ونضمن سلامة المريض وكذلك الطاقم الطبي وشبه الطبي. نعم. استسمحك ونكملوا الفكرة بعد استقبال وهبة بومرداس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بأخت وهبة. حبيت نسألكم سؤال. عندي مشكل تاع نعم تاعني عندي كرونيك. نعم تفضلي. شفا عليك. بيدوز عندي بيدوز نديرها كل شهر. نعم. وكيف فوتني الوقت ما نديرهاش عندي السكر تاع في عظامي. وحبيت نقول لكم بلي انا او نيجاتيف كي هي الزمره نادره ما كاش اللي يعطولها. كي تكون مشكل تاع او نيجاتيف ما كاش من اللي يعطولها بزاف او نيجاتيف. نعم صحيح. وحبيت نسال الطبيبه اذا او نيجاتيف هي تكون عندها علاقه بالمشكل تاع الارتخاز. السلام عليكم الله يعاونكم. وعليكم السلام وهبة، شفاك الله، وراح تجاوبك ان شاء الله بروفيسور أوراد بعد استقبال امال من تيبازا. السلام عليكم. الو. السلام ورحمة الله. اهلا امال. مرحبا. اهلا بك اختي. حبيت برك نوصل الانشغال تاعي اللي متعلق بلانيمي. تفضلي. شحال سنك امال؟ يجي فضلك تعيشي. دونك انا عندي بيتا تالاسيمي دو 5%. نعم شفا عليك. وكنت نتبع يعني من نهار اللي عرفت باللي راهي عندي حوالي عمر 14 سنه نتبع يعني ناخذ لو فير لا فولدين. ومن بعد الطبيب قال لي خلاص يعني خديتي بزاف الحديد وماشي مليح على الكلاوي تاعك. نعم. دونك ولات شغل لا فيزيت عنده بالعامين هكا. وبعد خلاص قال لي ما تحتاجش تجي. المشكل دوكا راني بلغت يعني 41 والهيموغلوبين تاعي كان يعني دايما بين 9 و10. نعم. كي دوكا لحقت 40 راه ديما 8 هيموغلوبين 8 وناخذ الحديد ولا ما ناخذش سي لا ميم شوز. فوالا دونك واش تحسي روحك في هذه الحاله؟ المشكل يعني حابه كان بركي يقولوا لي الاطباء واش ندير. نعم امال. امال عندي ثاني امال مشكل واحد اخر متعلق بالعظام. دوكا راني ندير دي زارتروز في ظهري في ركايبي ابوبخي بارتو يعني. نعم. حبيت لو كان ينصحوني برك في هذا المجال ان شاء الله. يعني ما عدا الارتروز امال واش تحسي لما تكوني في 8 تاع الهيموغلوبين واش تحسي اعراض اللي عندك؟ الو. عندي يعني كثرتها الفيرتيج مع الصباح. نعم. و لا ميغران. نعم. وقلبي توجور يخبط. والطرف في العظام والمفاصل يعني هذه معاناة يعني تاع طول حياتي ملي يعني كنت صغيرة إلى يومنا هذا. نعم. يعني معاناة كبيرة. شكرا لك أمل. تابعي معنا إن شاء الله تسمعي الإجابة. عيش. شكرا.
نستقبل كذلك فاطمة من عين دفلة. السلام عليكم. السلام عليكم. أهلا فاطمة، مرحبا. سلام. شوفي أختي عندي شوفي ماشي أنا يمر طبيعتي. نعم. عندها صافي عروس أختي الحق، عروس أختي عندها كيف ديرها مورا وديرها. وبكي راحت للطبيب تاع الكراجل، أنا دارت لي أنا نحاولها نعايرولها وقالوا لها عندك إن شاء الله جيبين كيلو. مرض السكر. وندلها كي شغل الويلشيس مراودنها. نعم. هكا قالوا لها راه في 6 سنتيم، حاولها الدواء كذا بالدواء ضرها في الكبده اللي تشربوا على الفراغ. نعم. حتى ولات تتغمس بحكيت نور هكا. نعم، راه يتابع. اي راه يتابع في الدواء، تشرب ويتبع. نعم. عيرت هكا وكاع بصح لا تجيني كيلو تجي هكذا مورا هكذا. انا نحسب وحنا العاميه تاعنا نعرفوا باللي لا تجيبين كيلو تجي في الرئه تجي في نعم، مفهوم. راح نجاوبوك ان شاء الله فاطمه. وسؤال الثاني بالعربيه. تفضلي. كاين اللي ما يفهموش، ما تفهمش بزاف فرنسي. معليش. ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيك العافيه. عفوا، شكرا. فاطمه من سطيف، السلام عليكم. الو. وعليكم السلام. فاطمه يا ريت تكلمي معنا من الهاتف، ابتعدي عن التلفزه من فضلك. الو. نعم، تكلمي معنا فقط من الهاتف نسمعك احسن. الو. نعم، تفضلي. الو. نعم فاطمه. فاطمه تكلمي معنا. فاطمه من سطيف ذهبت فاطمه. اذا الى ان تعود فاطمه ان شاء الله من سطيف ممكن يعني اذا عاودت الاتصال تكلم معنا فقط من الهاتف وتبتعد عن جهاز التلفزيون باش نسمعها احسن. اذا وهبه من بومرداس تعاني من انيميا مزمنه، وهي من فصيله الدم او نيجاتيف، يعني او سالب. هي تقول هل يا ترى هناك علاقه بين لاكتوز وفصيله الدم؟ طبعا هي تعاني من انيميا مزمنه، معناتها راهي تحت العلاج. يفترض انها تحت العلاج. واش نوصوها واش نقولوا لها في الجواب على السؤال؟ واش نوصوها كما بدينا توتالور، لا كونفيونس ا لور ميدسان، يعني الثقه في الطبيب تاعها. الثقه في الطبيب تاعها. apparemment anémie B12 depuis longtemps. نعم. donc c'est sûr qu'elle a c'est une spécialité d'hématologie. là il y a rien d'urgent. donc تحتاج الى حقن، ما تحتاجش الحقن ولا داكور. وهل هناك علاقه بين اللاكتوز والاو نيجاتيف؟ À ma connaissance, non, je connais pas de relation particulière entre l'arthrose. Elle a quel âge? ما سالناهاش. Voilà, plutôt il y a l'âge qui peut. السن هو اللي ممكن يكون عنده علاقه. À partir d'une diminution hormonale qui peut être la cause de l'arthrose. Mais là, il faut qu'elle repart voir son médecin traitant, c'est très très important. Il faut que le public comprenne à faire confiance au médecin et يدير الفحوص تاعو. Il faut qu'il suive un seul médecin. Il ne faut pas qu'il saute d'un médecin à un autre, c'est pas bon. Bon, demander conseil, d'accord, mais toujours repartir. Vous voyez, à l'étranger, le médecin généraliste, d'abord, c'est lui le médecin contact entre les spécialistes. Jamais il partira voir un médecin spécialiste s'il n'a pas été orienté par son médecin traitant pour mieux parler. D'accord. دائما يعني الطبيب العام تاعو هو اللي لازم يتبعه المختص ويبقى معه. نعم، إذا كان يحتاج المختص. Exactement. إذا أمل من تيبازا تعاني من بيتا تالاسيميا مع منذ سن 14 سنة أو بنسبة 16%. 5%. 5%. إذا ما سمعتش مليح، عفوا. الهيموغلوبين تاعها راهو دائما يدور في حوالي 8. وعاد تعاني من اون ارثروز، يعني التهاب مفاصل. وبهذا الانيميا هذه 8 تاع الهيموغلوبين تعاني من دوران في الراس،
الميغران، آلام إلى خفقان في القلب. يعني هل هذه من دواعي أنها تروح وتدير فحص وممكن أنها تحقن؟ ممكن تحقن. هي من تيبازا. يعني وين وجهها وين تروح؟ ليماتو قلتها راهي في تيبازا تاع ليماتو. ممكن الطبيب تاعها رايح يدير فحص. ابخي الفحص الطبيب ديالها 8 فيرتيج بوتيتر كال فا ايتر ترانسفوزي. لازم تقول له، لكن لازم تعبر، لازم تروح له تروح له. لا دي فيرتيج يفو كال ريبارت. ولازم تحكي، لان الطبيب لو انه ما تقولوش مثلا عندي الخباطه دائما ونوض الصباح براسي يدور، ولا عندي لا ميغرين في راسي يوميا الى غير ذلك، فممكن هذا التواصل يكون ضعيف. الطبيب لابد عليه انه يبحث عفوا، هو اللي يبحث. لكن احيانا الطبيب ممكن ادري لماذا ما طرحش امكانيه الحقن، لانه الفحص ممكن لما تروح له تكون في حاله جيده. On lui a pas posé la question est-ce qu'elle a respecté l'observance de ses rendez-vous, parce que souvent بزاف في الحالات المريض عنده رونديفو كي راتي. C'est peut-être ça. Il faut que les patients respectent les rendez-vous de consultation, les rendez-vous de consultation et de contrôle des maladies chroniques. لازم تروح للموعد تاعها. فوالا تروح للموعد وتخضع للفحص الطبي من طرف الطبيب المختص. فاطمة من عند الدفلة فاطمة من عند دفلة تعاني من قريبتها عندها ولسيس وراء الأذن. هذا سؤال خارج عن حقن الدم، معليش احنا ممكن نجاوبوها. إذن هو بالتحاليل رجع بأنه ورم أو ولسيس نتاع تبركلوز، يعني السل. هي استعجبت، قالت كيفاش حنا نعرفوا السل يقيس غير الرئة، كيفاش هذا السل يجي هكا؟ ممكن بروفيسور أورار. Justement, ces dernières années, on a des formes atypiques de la tuberculose. On a des formes cutanées, on a des formes abdominales, on a des formes hépatiques. Donc, il faut lui dire, ça c'est l'évolution des choses. Et bien, effectivement, actuellement, la tuberculose extra-pulmonaire, elle existait depuis toujours, mais c'est vrai que ces derniers temps, on l'observe beaucoup plus. يعني هذا النوع من السل بدأ أخذ في الانتشار في الآونة الأخيرة، الأعوام الأخيرة. يعني ما عليها إلا تبقى تتواصل ودير ثقة في الأطباء اللي راهم يعاينوا فيها ويفحصوها وتخضع للعلاج. لكن المضاعفات اللي حدثت لها، هي تقول بأنه حدثت لها مضاعفات تحت العلاج، مضاعفات على مستوى الكبد. هذا معروف في الأدوية نتاع السل تدير مضاعفات تقيس الكبد، وممكن الطبيب المعالج تروح تبقى تتواصل معاه لا تنقطع، وهو يعرف وش من نوع تاع الدواء اللي يحبس لها. ممكن يبدل لها ولا ينقص لها، وممكن يوقف لها على حسب التحاليل تاع الكبد، يوقف لها وبعد يعاود يعني المهم تبقى متواصله. اذا بقات فاطمه من السطيف، كانت انقطعت المكالمه. نواصل نقاشنا حول حقن الدم والتبرع بالدم. دكتور كيري، بالنسبة إلى الوكالة الوطنية للدم، يعني وش هي ممكن استراتيجيتها الحالية؟ كيفاش رايحين تتواصلوا مع يعني وش هي مشاريع الوكالة الوطنية للدم مع لي سونتر دو ترانسفيزيون، مع مراكز حقن الدم؟ كما قلنا يعني في هذه الجائحة اللي شفناها والتوصيات، ومن بين لي ريكومونداسيون كو نو افون ايميز، بقات الوكالة يعني بقات في الميدان وتعمل بصفة كباقي جيشنا الأبيض اللي كانوا في الواجهة. فالتوصيات والملفات اللي راهي يعني في الموضوع فيما يخص عملية التبرع بالدم وعملية ترقية التبرع بالدم، قمنا بالتنشيط مع عدة جمعيات، لأنه إذا كان الوباء راهو هنا ويعني الحاجيات تاع الدم مش راح تنقص، يعني راح تبقى مالغري كو نقصت الحاجيات، لأنه ممكن يعني تزيد. هي في المرحلة الأولى تاع الكوفيد نقصت، لأنه عدة عمليات اللي كانت مبرمجة غير العمليات الاستعجالية ولا أجلت. دونك يعني كان هناك
tout ce qui est à froid a été déprogrammé. فقمنا بالتحسيس وتنظيم الحملات مع عدة جمعيات اللي يقوموا بتنظيم حملات تبرع بالدم باش نكسبوا دائما الدم اللي يجي من طرف متبرعين متطوعين، وكذلك مع الشريك الإعلام في التبليغ والتحسيس في أهمية التبرع بالدم. والعمليات راهم متواصلين، يعني اليوم الأمور نقدر نقول راهي في التحسن بالنسبة للمرحلة الأولى، وين نعاودوا العمليات راهي تعاود تتبرمج على مستوى الأماكن، على مستوى المساجد اللي حلات، على مستوى يعني تدريجيا رانا نعاودوا نحكموا الأماكن اللي كنا نقوموا فيها بعملية التبرع بالدم، وندعو الراغبين اللي يقوموا بعملية التبرع بالدم أن البرامج راهي مسطرة على المواقع الإلكترونية والمواصل التواصل الاجتماعي تاع الوكالة الوطنية بالدم، وين البرامج راهي مسطرة سيغ ان موا ولا سيغ دو موا اللي راهم جايين على مختلف الشاحنات، ونح تكون على مستوى الأماكن، ونح تكون على مستوى الولايات في الأسابيع المقبلة. كذلك نتكلموا كذلك على الملف دو لا نورماليزاسيون، فالوكالة الوطنية للدم كذلك قامت ب اون اديسيون تاع دليل طبيب التبرع بالدم، اديسيون تاع سنة 2020، يعني سي اون ميز ا جور في الموانع وفي الدلائل لي زانديكاسيون تاع عملية التبرع، الدواعي تاع عملية التبرع بالدم، كذلك باش تكون فيهم يعني اون ميز ا جور افيك من بينهم الكوفيد 19 اللي ظهر يعني مؤخرا. وكذلك راح تكون محاضرة عن بعد باغ فيزيو كونفيرونس راح تقدمها الوكالة الوطنية للدم يوم الاثنين ان شاء الله، باغ فيزيو كونفيرونس الاثنين ان شاء الله مع الخبراء الدم باش يكونوا حاضرين في هذه المحاضرة عن طريق عن بعد، وتكون يعني باش نقدموا لهم هذا المشروع اللي كانت تشرفت به المديريه وتحت انجاز تاع كوميتي ديكسبير، دونك باش نقدموا لهم هذا الدليل وهذا لو مانوال، وكذلك اللي بور ريبوند يعني تانيك لور كيسيون التساؤلات تاعهم. نعم. وهذه طبعا تم اتصال باطباء كل مراكز حقن الدم عبر مديريات الصحه، قمنا بمراسلتهم يعني صافي دوك بلوس دو شهر ملي قلنا لهم اولا باش يتوجهوا الى الوكاله باش عطينا لهم هذا الدليل، وصافي دوك عندنا تقريبا واحد 10 ايام بعثنا مراسله كذلك لمديريات الصحه باش يعني هو عباره عن تكوين عن بعد بالنسبه للاطباء. تكوين عن بعد للاطباء، قمنا بتكوين في شهر ديسمبر للمخبريين والبيولوجيين تاع مراكز حقن الدم في يعني اون فورماسيون تاع 4 ايام فيما يخص لا كاليفيكاسيون بيولوجيك دو دون، يعني توسك ما يخص الجانب ليمونو ايماتو ولا سيرولوجي، وين كان استجواب كبير، خاصه بهذه التقنيات الجديده تسمح لنا باش نتوشوا في وقت واحد، يعني نتوشيو كل المراكز، وكان استقبال كبير، وكانت بالفائده حتميا للمستعملين في مراكز حقن الدم. هذا الاسبوع راح نقوموا بالاطباء كذلك في هذا الدليل، وكان عده مشاريع ان شاء الله. هذا امر مهم يقيس حتى الاطباء اللي يعملوا في الاستعجالات، اللي يقوموا في المصالح الولاده مثلا، يقوموا بعمليه حقن الدم اللي يشرفوا على الحقن للمرضى. بروفيسور أوغاد مقبل على التنسيق اللي حيكون ما بين المركز حقن الدم والمركز المستعمل، سكون ابل لو كونساي ترانسفيزيونيل، اللي يقدر يكون كذلك في ليمو فيجيلونس، يعني ما بين الملفات اللي راح تجمع ما بين المستعملين وما بين المصنعين ومراكز حقن الدم، وتكون هناك يعني نقدروا ايام تحسيسيه تكوينيه، يعني كورديناسيون
باش نسقوا نعم pour éviter. في فئة كذلك اللي ما تكلمناش عليها، فئة المولودين الجدد بروفيسور أوراد، لي نوفوني ممكن هما كذلك يحتاجوا إلى عملية تبديل الدم، يعني إن صح التعبير، لأنهم قد يكونون في حالة صحية تتطلب ذلك. Exactement, surtout dans les incompatibilités rhésus, quand la maman elle est au négatif et qu'elle a eu déjà elle a eu un enfant au positif et qu'elle n'a pas eu le vaccin anti-D. وهي تكون نيجاتيف وما دارتش l'anti-D. Donc l'enfant, il va y avoir justement une hémolyse, il va y avoir Bushfire avec un ictère nucléaire, avec des troubles neurologiques. Là, c'est l'exsanguinotransfusion et c'est là, il y a une consommation de concentré globulaire très important. On peut aller jusqu'à au minimum 4 flacons en urgence. لحديث الولادة. حديث الولادة. C'est pour ça que التنسيق بيننا وبين les banques de sang, il faut qu'on a beaucoup à travailler pour justement anticiper toutes ces problématiques. Normalement, genre l'immunisation, normalement, maintenant en 2021, ils doivent être vraiment bien réduits parce qu'il existe le sérum anti-D et il existe toutes ces précautions donc pré-transfusionnelles. Et la femme enceinte, elle a normalement son suivi gestationnel. Tout ça doit englober, toutes ces précautions doivent être, Inch'Allah, bien prises. قبل متابعة الحمل لهؤلاء هذه الفئة من النساء، يعني اللي هي عندها الصفة السالبة الأو نيجاتيف أو أي يعني صفة سالبة في الفصيلة نتاع الدم، واللي يحتمل أنه خصوصا لما يكون الزوج موجب يحتمل أن يكون الطفل يجي موجب، وهنا يصرى التضارب بين الفصيلتين ويكون الطفل هو اللي ممكن يكون ضحية. قبل ما نوصلوا لهذه المرحلة بروفيسور أوراد، يعني كيفاش تكون الوقاية من هذه المواقف؟ الوقاية توت فام كاع الطفلة اللي يعني عندها أحسن وقاية كاع النساء اللي عندهم أو نيجاتيف ينتبهوا كو يا لو ريسك يجيبوا ولد أو بوزيتيف. يعني غير أو نيجاتيف، أو نيجاتيف الزمر السلبية كامل. Oui, le zomar sylvia, je veux dire. Oui, je ne sais pas pourquoi. Oui, le zomar, tout le groupe, tout le résus négatif. D'accord. Donc, elle doit connaître qu'il y a un risque d'échange, d'avoir plutôt un fœtus plutôt positif, toujours, je ne sais pas, le positif. Donc, et au moment de l'accouchement, il va y avoir donc un contact entre le sang maternel et le sang fœtal. Et ça fait donc une immunisation. Il y a le risque donc d'incompatibilité rhésus. Et c'est ça qui في خطورة عدم الملائمة. لكن كيفاش نديروا الوقاية؟ الوقاية c'est le vaccin anti-D. وكيفاش تحضر روحها المرأة؟ dernier trimestre, elle prépare son vaccin parce que le vaccin, elle doit le recevoir dans les 72 heures après l'accouchement. عندها 3 jours. 3 أيام. لو كان ما تديروش Et ça, ce n'est pas pour protéger l'enfant qui est né, c'est pour protéger les autres grossesses. نعم، يعني الحملة اللي يجي من بعد واللي بعده إلى غير ذلك. هذه طبعا نقطة مهمة. و la sensibilisation est très importante. Donc, toute jeune femme qui va تراقب روحها، تراقب négatif, il faut que si elle doit faire une grossesse. حتى ولو إجهاض بروفيسور أوراد، مش غير حمل. Oui, bien sûr, bien sûr. لما يكون إجهاض طبعا نفس الشيء. grossesse, la grossesse, c'est déjà une grossesse au premier trimestre, d'accord. Donc il faut que chaque fois qu'il y a résus négatif, il faut qu'elle pense à l'anti-D. Même elle peut discuter avec son gynéco. Il faut que maintenant ils ont cette culture de prévention. Inch'Allah. Inch'Allah. دكتور كيري، في كلمة ختامية، حقيقة الوقاية خير من العلاج. في كلمة ختامية وش قلنا اليوم بالنسبة للتبرع بالدم أو كذلك حقن الدم؟ يعني اليوم شفنا، يعني أنا في ميزي شفنا جانب آخر من العملية التبرع بالدم، هي مستعملي الدم. والجانب هذا يعني كسوا
مراكز حقن الدم أو المصالح المستخدمة للدم الهدف هو واحد. الهدف هو أنه المريض يتلقى سي بور ميو سيرفير لو مالاد لي زيفور، يعني من طرف المراكز أو من طرف المصالح هي باش يكون للمريض أحسن العلاج وأحسن ظروف للعلاج. هدفنا هدف واحد، هو أنه إنقاذ حياة هاد الأشخاص وحياة الأشخاص اللي راح تحتاج الدم. ما نقدروش نعرفوا في أي لحظة في أي وقت نكون بالك أنا من المحتاجين. تكلمت بروفيسور غادة على لي زاكسيدون دو لا فوا بوبليك، ربي بعد الشر يقدر ان اكسيدون فو روتروفي دون الاخر، يعني قضيتنا كل، ما نقدروش قضيه مجتمع، قضيه كل واحد فينا. ماشي قال عندك مرض الدم اللي تحتاج الدم ولا عندك مرض سرطان باش تحتاج دم، لا، في اي لحظه في اي وقت قادر تكون انت تحتاج دم او احد من الاصدقاء او من احد الاقارب. ورانا نتكلموا على ماده اللي ما عندهاش بديل، ما كاش مصنع، ما كاش، يعني هذه الماده اول شيء راح تكون موجوده بفضل كرامه المتبرعين. فنوجه النداء الاشخاص اللي راهي تتراوح اعمارهم ما بين 18 و 65 سنه ويتميزوا بصحه جيده، ما يبخلوش على ارواحهم، ما يبخلوش على المرضى. احنا توجور المستشفيات في حاجه الى هذا السائل الثمين. وشكرا. شكرا لك بروفيسور راد. كذلك في كلمه ختاميه. D'abord, je vous remercie pour l'invitation. C'est une séance très intéressante et nous interpellons le public pour les sensibiliser sur le don de sang. Parce que comme il a dit notre docteur Kerry, le sang ne peut pas être remplacé par autre chose quand il y a les indications. En urgence, pour un malade, quand il y a une bonne indication de transfusion, le sang ne peut pas être remplacé par autre chose. Donc, j'interpelle tout le monde. Tout le monde peut se retrouver en urgence. في كلمة لفاطمة اللي طلبت تكلموا بالعربية. فاطمة نقول لها ربي يشفيك، وإن شاء الله لازم تروحي تتبعي، لازم ديري ثقة في الطبيب ديالك. Il faut partir consulter. لازم كل المرضى يديروا ثقة. فوالا الثقة لازم تكون ثقة بيناتنا، ثقة في الجار، ثقة في السبيطار، ثقة في الطبيب. بارتيكوليرمون الطبيب اللي يتبعك، ما لازمش نبدلوا لي ميدسان، سي با بون. فوالا. إذن شكرا لك. Voilà. Ou je remercie aussi les spectateurs, ceux qui sont en train de nous مشاهدين، كلهم يعطيهم الصحة، وإن شاء الله نتلاقاو في سوايع خير وأسقوا ساميكاز ولا بروشين فوا إن شاء الله. إن شاء الله. Merci. إن شاء الله. شكرا لك. إذا مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه حصة التبرع وحقن الدم طبعا عبر قناة القرآن الكريم. كنا اليوم بصدد نقاش حول حقن الدم. ليست بالعملية السهلة، هذا السائل الحيوي ليعطي الحياة اللي فيه أصناف كثيرة، فيه يحمل بروتينات، يحمل خلايا دم متنوعة، يحمل صفائح اللي ممكن ينقذ الكثير من المرضى، اللي عنده سرطان، اللي عنده نزيف حاد، والمرأة الحامل أو المولود الجديد العهد بالولادة، أو الكثير أو بعض المرضى المزمنين من البيتا تالاسيميا أو دريبانوسيتوس، أو الكثير من المرضى اللي يحتاجوا لهذا السائل الحيوي. فمن أحيا نفسا كمن أحيا الناس جميعا. وحقيقة هناك فرق خفية لا يراها المتبرع بالدم ولا يراها المستقبل لهذا الدم. هناك أطباء وأشبه أطباء اللي واقفين ليل نهار قايمين على هذه العملية الجد حساسة والتي لا تخلو من مخاطر، رغم ذلك تمر بسلاسة وبسلام إن شاء الله لكل المرضى. الشفاء لكل المرضى. ندعو الله عز وجل أن يشفي كل المرضى. اللهم اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نضرب لكم موعد مشاهدينا الأفاضل الأسبوع المقبل. شكرا على حسن تواصلكم معنا وحسن تتبعكم وصبركم معنا، وشكرا للفرقة التقنية. مشاهدينا الأفاضل، نشكر باسمكم جميعا. دكتور كيري سفيان كان معنا، والبروفيسور أوراد دهبية كانت معنا. شكرا. ونستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.